Please, ladies and gentlemen, welcome the founding force behind WISE, the chairperson of the Qatar Foundation, UNESCO's Special Envoy on Basic and Higher Education, Her Highness Sheikha Moza bint Nasser. Thank you. Thank you. السلام عليكم الحضور الكريم. رحب بكم في الدوحة حيث يجمعنا وايز اليوم كما في الأمس، باعتبارها منصة عالمية لصناعة الأفكار وابتكار الحلول وتداول مختلف المستجدات في واقع التعليم. إنه من بالغ سروري أن أشارككم على هذا المنبر مقاربة الموضوع لا ينفصل في جوهره عن التحديات التعليمية. السيدات والسادة، ثمة إجماع فكري في العالم أنتم جزء منه على أن التعليم هو خزانة الحلول، وجل ما أخشاه أن تكون هذه الخزانة قد أفلست، وأن رأس مال الحلول لم يعد قادرا على مواجهة التحديات الكونية إذا لم نسارع إلى معالجة الخلل. وكما تعلمون تعيدون قضايا التعليم دائماً إلى اختبار كل ما حولنا من ظواهر وتغيرات، بما في ذلك اختبار التعليم نفسه عند الضرورة. فالتعليم الذي يصنع التقدم يواجه آجلاً أو عاجلاً تحديات ما صنع على مستويات مختلفة، سياسية وإعلامية وثقافية وتكنولوجية. وقد بلغت التحديات أشدها عندما بالغ الخطاب السياسي في مراوغاته وتماديه اللغوي، وما يصدره الخطاب الإعلامي من رؤية للأحداث بالنيابة عنا، وما نتج عن ثورة الإنترنت من خلق عالم افتراضي يتعامل مع الواقع بعلاقة انتقائية تديم افتراضيته وتعرض فكرة الحقيقة للمساءلة. فما يجري تسويقه في بعض وسائل الإعلام من أوهام منمطة في هيئة قصص واقعية وما يقدمهم الصور شبيهة بالحقيقة وليست الحقيقة أدى إلى الإطاحة بمعايير الخطاب الإعلامي. كذلك ما تزدحم به وسائل التواصل الاجتماعي من نشاطات منظمة لترويج دعايات وإشاعات وأكاذيب يراد منها حرف انتباه الناس عن معاينة الواقع أو ملامسة الحقيقة، ومن ثم توجيههم نحو التعاطي مع ما يراد له أن يكون واقعاً وحقيقة. إنه التلاعب بالعقول الذي تحدث عنه روبرت شيلر في مطلع سبعينيات القرن العشرين. بهكذا مدخلات ستكون المخرجات حتماً حقائق مزيفة اختلقت لتكون حقائق بديلة لنتقبلها فيما يسمى عالم ما بعد الحقيقة. في هذا السياق سنشهد إن شاء الله معاً بعد قليل ندوة تتناول التعليم في عالم ما بعد الحقيقة. هو عالم لا يتأثر فيه الرأي العام بالأحداث الموضوعية بمقدار ما يتأثر بالخطابات القائمة على الانفعال والعاطفة والتقييمات الشخصية، إذ يعاد إنتاج الحقيقة لتأخذ شكلاً آخر مغايراً يناسب من يريدون إعادة تشكيل العالم وفقاً لمصالحهم، ليقوم الأخبار الزائفة والصور الزائفة والحقائق الزائفة وقطرسة الادعاء بتمثيل الحقيقة. بأدوات التضليل هذه تم حصار العراق ل13 عاماً واختلاق الذراع لغزوه عام 2003، وسمي الغزو ويا للغرابة تحريراً. وبدلا من العثور على أسلحة الدمار الشامل المزعومة، تعرض العراق لتدمير شامل في العراق الذي كان يشار إلى نظامه التعليمي في عام 1990 بأنه من أفضل النظم التعليمية في المنطقة، وكان على وشك القضاء الكلي على الأمية. تراجعت به الحروب والحصار إلى ما آلت إليه الأوضاع من أحوال مؤسفة. وبالأدوات نفسها يحاصر اليمن اليوم لكي لا ينهض ولا يستقر، لكي يقرق في المثلث الثلاثي للمرض والأمية والفقر.
وبالأدوات نفسها تحاصر قطر منذ 5 من يونيو الماضي، في وقت أرادوه البعض أن يكون صعباً علينا، وما كانت صعوبته إلا عليهم، وقد أرادوا أن نتغير ونغير نهجنا، وما تغيرنا وما غيرنا. إن عالماً مزدحماً بالأخبار الزائفة لا يمنعنا نحن المدافعين عن التعليم من أن نصطف إلى الجبهة التي تقف فيها الحقيقة، مع إيماننا بأن الفكر القيمي للتعليم يكرس احترام الحقائق ويرجح الحقيقة عن النزعة الشخصية في السياقات التربوية، لكي نجعل التعليم متماسكاً وحقيقياً وقوياً في مواجهته لآليات التلاعب بالعقول. يتعين علينا الدفع باتجاه إصلاحات شاملة للمنظومة التعليمية تشمل المناهج وطرق التدريس بما يضمن البناء الذهني المتوازن للطلبة وتنمية العقل النقدي لديهم لمقاربة ومساءلة مختلف القضايا بعيداً عن تنميط التفكير، مع ضرورة تسليح الطلبة بمناعة ثقافية وإعلامية عبر تربية إعلامية ومعرفية ممنهجة تؤهلهم للتعاطي النقدي مع الخطاب الإعلامي والقدرة على فحص الخطاب السياسي وامتلاك النظرة الثاقبة للفرز بين الغث والسمين في محتوى الإنترنت. بذلك فقط نحصن الأجيال ضد مخاطر التلاعب بعقولهم وقلوبهم من قبل جهات وأشخاص مجهولين ومعلومين يعبثون بفضاء سبراني بلا حدود، وفي النهاية ننقذ العالم إن شاء الله من الانزلاق الكلي إلى متاهة ما بعد الحقيقة. ولسنا كعرب بصدد تبرئة أنفسنا عندما تحولنا من صانعي حضارة ومنتجين العلم والفلسفة والفكر قبل أكثر من 1000 عام إلى مستهلكين لما ينتجه الآخرون، وقد تخلينا عن دورنا في الإبداع الإنساني بشكل مؤثر، وتخلفنا عن الإسهام في الحداثة واكتفينا بمحاولات تحديث لا تصنع مستقبلاً. السيدات والسادة، ونحن نستلهم من موضوعة وايز لهذا العام فكرة التعايش التي تطرح في جوهرها حلاً لتحديات مختلفة من أبرزها قضايا الأمن والسلام والاستقرار والتنمية. فلنعد إلى التعليم لتكريس هذه الحقيقة. أتمنى لكم التوفيق في أعمال مؤتمركم، وشكراً لإصغائكم.